السلام عليكم خوتي مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات القناة ديالنا السولو اس في تي. اليوم جبنا لكم فيديو جديد حول درنا تمرين ثالث حول لابسوربسيون دو لو اي دو لا ماتيير اورغانيك، ونشوفوا ليكزيرسيس الثالث شنو تيقول لينا. يلا نشوفوا. اولا فورميلي ان فراز ابارتيغ دي جروب دي مو سويفون اكسبريمون ان ايدي في اونكور. يعني اسيدي الالا غتستعملي لينا هاد الكلمات باش تصيبي لينا ان فراز ابارتيغ دو جروب دو مو. غتستعملي هاد الكلمات باش تصيبي لينا ان فراز اللي كيعني واحد الفكره اللي شفتيها في الدرس. بوال ابسوربون زون بيليفير غاسين. اذا هنا ركزوا معايا، اشنو هما لي غاسين؟ هما الجذور. اشنا هي لا زومبيليفير؟ هي واحد المنطقه بيضاء كاينه في الجذور، خارجين منها واحد الزغب صغيورين كنسميوهم زغب الامتصاص اللي هما لي بوال ابسوربون. دونك لي غاسين contient une zone pellifère ou les zones pellifères et les composés de poils absorbants. شنو نقولوا؟ les poils absorbants est une cellule différenciée dans la zone pellifère. يعني زغب الامتصاص هما واحد الخلية تطورت او لا ديفيرونسي dans la zone pellifère، يعني جاتنا من لا زون بيليفير دو لا غاسين. هاد لا زون بيليفير اللي كاينه في لا غاسين شنو هي؟ qu'est-ce qu'elle fait ou مالهم هاد لي بوال absorbants responsables de l'acquisition d'éléments nutritifs par les végétaux. يعني هاد لي بوال absorbants هما اللي كيستقبلوا لي زيليمون نيتريتيف او العناصر الغذائيه اللي كتجينا اللي كتجي لعند لا سيلول فيجيتال. وإلا مشينا نشوفوا هنايا la deuxième proposition شنو فيها؟ cellule solution hypotonique turgescente. Alors une cellule, pour qu'elle devienne turgescente, il faut que l'eau passe du milieu hypotonique à un milieu hypertonique. C'est-à-dire si on met une cellule dans une solution hypotonique, la cellule devient turgescente. Donc, de façon générale, dans une solution hypotonique, la cellule laisse pénétrer l'eau à l'intérieur de la vacuole et elle devient turgescente. Donc هذا فيديو يعني فيه واحد مجموعة من المعلومات. دونك الخلية ديال النباتية إلا بغينا نقولوا الخلية النباتية فيها واحد لا فاكيول. فاش كنحطوا الخلية النباتية في واحد الوسط ناقص التوتر يعني ناقص التركيز يعني ايبوتونيك، يعني الوسط داخل داخل الخلية أكثر تركيزا مع الوسط داخل الخلية. إذا القانون ديال الأوسموس تيفرض علينا أو تيقول لنا بأن في هذه الحالة الماء كيمشي من الوسط الأقل تركيزا إلى الوسط الأكثر تركيزا، ودائما الماء كيمشي في هذا الاتجاه كونتر لو غاديان دو كونسونطراسيون، سيتادير du milieu hypotonique vers le milieu l'hypotonique. يعني c'est-à-dire du milieu moins concentré vers le milieu le plus concentré، يعني من الوسط الأقل تركيزا إلى الوسط الأكثر تركيزا. هذا هو الأوسموز، هذا هو قانون التنافذ، يعني أن الماء كيمشي من الوسط الأقل تركيزا إلى الوسط الأكثر تركيزا. علاش؟ لأن الوسط داخل الخلية كيكون ماشي دائما ولكن في بعض الحالات باش يدخل الماء، يعني باش يدخل الماء الخلية وتولي الخلية تيرجيسونت، تولي الخلية ممتلئة، خاص الوسط خارج الخلية يكون أقل تركيزا يعني ايبوتونيك يعني ناقص التوتر من الوسط داخل الخلية اللي كيكون ايبرتونيك يعني زائد التوتر يعني الأكثر تركيزا. C'est la fin de cette édition. Merci pour votre attention. نهاية النشرة. إلى اللقاء.